نشوفوا احوال الطقس عندنا في البلاطو. ما كاين ما يدار. سيدي لالا ماشي بعيد يولي يطيح الثلج، لا يطيح علينا شي باطل. وكما كتشوفوا السحابة غضبانه مكرهه وخارجه من دارهم وباغيه تنتحر، داكشي علاش جات فوق راس المحاين هذا، حتى هو ديما كيديرها كحلة سحله. الشميشه اليوم كما كتشوفوا بنت دارهم وزوينه، ماشطه وناشطه ومفرنسه ومركزه على مستوى الضيوف الكرام. اما هنايا كيبان لي هاد السده اللي حاطين فيها هاد العساس غيقتلوا البرد وما غنجيبوا له خبار. انت اللي بغيتي تتعلق فين تفلق السي جواج. وانتم مشاهدينا لبسوا مزيان، واللي بغى شي غطا يمشي لعند رشيد راه كيبيعهم في الشرطية. سلامه البرد البرد، سلامه سلامه. هاتي الحمد لله. مساء الخير، مرحبا بكم معنا مرة أخرى في الجزء الثاني ديال برنامجكم كوميديا شو. حنا دائما معكم هنا مشاهدينا وغادي نكملوا معكم ان شاء الله البرنامج ديالنا. الضيفه ديالنا اللي كانت معنا في الجزء الاول من الاول ديال البرنامج دابا ماجدة بالكيران اللي كانت الجمهور انا ويصفق عليها وبكل حرارة. ثاني حاجة نبغي نقولها هو انه مرة اخرى مبارك عواشركم والله يدخل عليكم هذا العيد بالصحة والخير والسلامة. وكيف ما كتشوفوها ما كتحلموش، الثلج كيطيح. هاد خياتي ال techniciens وملي ال techniciens هما مكلفين به، donc la clim apparemment خاسرة ولا ما عرفتش شنو واقع. غادي نمشيو غادي نستقبلوا الضيف الثاني ديال كوميديا شو خاص بشهر فبراير، شوية ديال الليالي وشوية ديال الثلج. نجم مغربي، اش غادي نقول عليه؟ هرم الشاشة المغربية، هرم السينما المغربية، هرم كذلك السينما العالمية، دريس الروخ. السي دريس الروخ، هاك عندك يضربك الريح تولي من فوق. كضربني حتى ونولي مفشوش اخويا. كاين شي شوا، كاين شي لحم، كاين شي كاين كل شيء، كاين كل الخير. دريس الروخ، تصفيقاتكم ليه عافاكم. الضيف الثاني ديالنا، تفضل معايا دريس. بشوية عليك، بشوية عليك. الله الله الله، تحية للجمهور. 36 ça va، لاباس عليك؟ لاباس، كي داير؟ بخير؟ سي دريس غيطلع بك شي اخراج extraordinaire. برافو عليك. دريس تفضل معايا المكان ديالنا تحت تشجيعات جمهور كوميديا عافاكم، تصفيقات حارة. شكرا عليكم. تفضل دريس. بسم الله. انت شوف مع لابس ازرق. ça va، لاباس عليك؟ مع لابس ازرق، المضل الازرق جيتي هو هذاك غزال. يلا دريس يمكن لك تفضل في المكان ديالك. اخويا خليتو ديالنا كي غندير البرد واحد شوية على هادشي علاش على خاطر هذا. تقابل معايا باش يكون الحوار زوين وسخون وشيق مع الكاميرا بالفعل. دريس الروخ وماجده بالكيران، ماشي اول خطره كتلاقاو دريس الروخ وماجده بالكيران؟ إيه لا. إيه لا. إيه ديال البلد ولا ديال السخونيه؟ الله ربي الله. الحكاية طويلة. الحكاية طويلة غادي نتكلموا عليها من بعد، ولكن نمشيو عند صحابنا ديال standard كيقول لي عندهم شي حاجة. اش كاين عاوتاني؟ اولا اهلا ومرحبا بالسي دريس الروخ. وعليكم السلام. انا مقلق عليك اخويا دريس. ولا مقلق. جبت واحد التبرقيقه واعرة اليوم باغي نسمعوها للجمهور. قولش. دريس اسيدي تخاصم اليوم هو مجيده الصباح، حيت حدا ما قالش لي صباح الخير. اسمع شنو قال لها. سير. قال لها انا راه دريس الروخ، ندور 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 وما ندوخ. انا راه دريس الروخ، حشومه عليك تدفع عليا بوخ. حيت انا ملي كنفطر بالكبده كنتعشى بالمخ، المخ والله يكون محشم التنكوخ. الشاعر جواج. برافو. اجي اسحب وسهل، اسحب وسكتات ولا اسمع اش قالت لي. قالت لي انا مجيده بن كيران، الا ابتسمت طيح اكثر من الواقف والواقف عيان، والا وقفت في الشارع وهزيت يدي كيتساطحوا طاكسيات طوبيسات وكيران، وحتى انا الا فطرت بالكبده كنتعشى بالطيحان عان عان دبان. oh là là جواج extraordinaire. C'est extraordinaire. خلينا نكملوا نخدموا على خاطرنا. واش اش بغيتي؟ اش بغيتي؟ مع الناس أصاحبي. شنو هي؟ بلاش بلاش بلاش، شحال فيها من كلمة؟ شحال من حرف؟ ثلاثة. الفتحة الفوق ولا لتحت؟ في الوسط. الصهد، هذا الصهد اللي مرحبا بك جوج. وبغيت نقول لك الثلجه وجه البنج. عندكم غيطيح التاج. ولا فراسو. مشاكلات. رشيد. اجا اشرح لي، وقت ما جاي باغي تقول شي حاجه، شي واحد كيطيح عليه الثلج، شنو واقع؟ ما فهمتش هاد القضية دي، خدام عليهم من الصباح، يجي يجري عندكم يطيح الثلج، هذا الاخر عندكم. وراه حنا معطلين. وراه باينة. ايوا ما بايناش. يلا اخويا. Papa Noël. في الزرق، Papa Noël في الزرق. اخويا رشيد، تيبان لي انا ما نافع حتى لراسي. فين غادي؟ غادي نمشي في حالي. فين غتمشي بحالك؟ غنمشي لداري، على حسابك انا ما عندي دار. لا، انا قلت لك شي حاجة ولكن شو عارفين الباب عندهم ال double. شنو؟ تيكون تيكون هاك الجوا ديالك. ها الجوا ديالك، والله لا وصلتيني لدار. شنو، انت ساكن تحت الخشبة ولا شنو؟ اه شوف. اه. هاني مشيت، مرحبا بك عندي. يلا. صيفط شي كاميرا، ما راسك اكبر من الباب. يلا زيد احمد، صيفطوا لك الكاميرا، سير عند عبدو. خويا انت يا جي قول لي هادشي كله هو عندك تحت الخشبة ومحياح، تبارك الله تبارك الله. خمسة وخميس، عينيك خايبين وراسك كبير. واخا اخويا، خمسة وخميس عليك، ما قلنا لك حتى شي حاجه، ولكن بلاتي قول لي شكون هذا خينا الناس عندك تما؟ هذاك ال technicien تيدير خدمته ماشي. وياك قلتي كيصوب la clim ولا اش كيدير؟ ايوا راه الشخير ديالو هو الصوت la clim. دابا كضحك عليا ياك؟ الشخير ديالو هو الصوت ديال la clim، كضحك شوف. عليا تيكوتا. شوف شوف. اخويا. الله يرحم الوالدين لما عطيني اتساع، خرج عليا، الله يحفظك خرج عليا، سير في حالتك. كنت عليا هاد الكاميرا جاي وجاي بيتك خاويين. عندكم غيطيح التاج. وفي راسو فقتي من نعاس. كاع ما بان لك هادشي يطيح الثلج، اقول اقبل اصاحبي. انا خرج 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 عليا الكاميرا، خرج، اعطيني اتساع، اخرج عليا، خرجت عليا كاميرتك اسيدي، سير في حالات. صافي. شوهتيني، فضحتي لي العرض. او راني مشيت انا في حالات، شوف بالما والشطابات تلقى الثلج. يلا سير، الله يعاونك. مشكلة. مكياج قال لك روينه. أوف. يلا نكملوا معكم مشاهدينا دائما هذه السهرة هذه الخاصة بالضيفين ديالنا مجد بن كيران ودريس الروخ، وتصفيقاتكم اليوم عفاكم. ونمشيو كيف ما عطينا قبيلة واحد الورقة تعريفية صغيرة على مجد بن كيران، واخا انا ما كنقولوش كلشي، نعطيو ورقة تعريفية كذلك على دريس الروخ. Alors دريس الروخ من مواليد 5 يوليو سنة 1968، الباك ديالك خديتيه سنة 1990. مكناس. في مكناس بطبيعة الحال، وتحية لجميع المكناسيين اللي كيتابعونا على الاولى، ومرة اخرى مبارك عواشركم. من بعد مشيتي، من بعد 1990 مشيتي للمعهد العالي للفن المسرحي والتنشيط الثقافي. من بين الناس اللي قراو معاك هذيك la promotion ديال ديك الساعة كانت معاك سامية اقريو، لطيفة احرار اللي هي كاينه دابا في كوميديا معنا كذلك في لجنة التحكيم، كانت معاك حفيظة بعدي، كانت معاك كذلك نورا سقلي. اذا وعده اسماء اللي كيف قلتي لي فاش كنا كنصوبوا البرنامج هما تبارك الله عليهم دابا اللي خدامين، كنشوفهم دابا بزاف في مسلسلات، في سينما، في الله مسرح. يحفظهم، الله يحفظهم. الله يحفظهم. خمسة وخميس عليكم، ما قوسناش. سنة 1994 مشيتي للمعهد العالي للفن المسرحي في باريس، قريتي فيه تما عامين، وتما في باريس وانت كدير هذاك التكوين ديالك المسرحي شاركتي في واحد l'opéra de chambre. Alors هادي فاش قلت لك شرح لي شنو l'opéra de chambre فاش كنا كنوجدوا، قلتي لي لا خليها حتى لوسط البرنامج وشرح لك. شرح لي اخويا. عرفتي اخويا رشيد علاش قلت لك حتى لوسط البرنامج؟ باش نشوهك لان كنت مكلخ. بريفاوي حتى هو صافي. لا حيت انا قلت لك l'opéra de chambre، اشنو هي l'opéra de chambre؟ يلا. ما فهمتيش اصاحبي l'opéra de chambre. قول لي. Alors نشرح لك ولكن سير، نشرح سير. للجمهور أكثر من انا نشرح لك. باينين وصاو عليا، سير. الله يا سي راشد، ما عرفتيش l'opéra شنو هي؟ Alors l'opéra de chambre هذا واحد الفنان كبير عندنا، هو مغربي ولكن عايش في اوروبا دابا، راه عايش في الضواحي ديال مكناس، اللي هو احمد الصياد، من بين الموسيقيين العالميين اللي معروفين بواحد الدرجة كبيرة، ودار واحد l'opéra de chambre اللي هي فيها نوع من الغناء. فيها l'interprétation وفيها la prestation ديال le jeu ديال اما les chanteurs ولا prestation vocale ديال les acteurs اللي ما كيكونوش يعرفوا مثلا النوعية ديال الغناء، ولكن كيغنيو en même temps. دابا بالعربية التعرب ديالنا، كتمثلو كتغني؟ لا، ماشي شوف، انا كنت عارف باللي رشيد راه ما كيفهمش. شوف شوف، الا ما كنتيش كتفهم حتى الفرنساويه، نهضروا لك اسيدي بالفرنساويه. تيكوتا، اجي شي حاول تشرح له. تيكوتا، تيكوتا، صباح الخير تيكوتا. صباح النور. عجبتك في رشيد ولا لا؟ واه. اه، ثاني موصي ياك مسخوط. يلا دخل معاك لدارك، عطيني هذاك ابتسام. ماشي extraordinaire، extra ordinaire. كاين كذلك مسلسل اللي شاركتي فيه انت ومجيده بن كيران، حب المزاح ديال شكيب بن عمر، وكان سنة 1999. دوير زمان كذلك ديال المخرجة الله يخليها لنا، تبارك الله عليها، فريدة برقيه، رفقه الممثل المغربي الكبير محمد البسطاوي وكذلك فاطمة وشاي. كل يلغي بلغاه، سيت كوم ديال وشاركت وكانت معك امينه رشيد وكذلك الفنانة الرقيقة المغربيه، ما عرفتش فين غبرت عندنا، امال الشابلي اللي كنحيوها من هنايا، تحية خاصة لها. اصدقاء الامس، وكذلك في بزاف ديال الاعمال السينمائية دولية اللي نذكروا فقط منهم بابل رفقه براد بيت و كيت بلانشيت. كيت بلانشيت. دريس، شنو ما بقاش قدك السينما المغربيه؟ ما كنتيش قدني تا. لا، ماشي حيت تنعتقد بانه l'acteur، الممثل اساسا هو ماشي غير محلي او لا فقط وطني او لا انه يكون جهوي، هو انساني عموما. الانسانية كتخلق من انه الفنان انه ينفتح كما قلت على ثقافات اخرى وعلى حضارات اخرى وعلى واحد القيمة اخرى مضافة اللي هي السينما العالميه. اعتقد بانه السينما العالمية كنا كنشوفوها وكنشاهدوها واللي حنايا في الحقيقة كنتمتعوا بها، ونظرا لانه الاشتغال مع السينمائيين العالميين معناه اننا ايضا المغاربه، وهذه تحية لكل التقنيين والممثلين المغاربة بانهم تيستطيعوا بانهم يضاهوا جميع الممثلين والتقنيين العالميين الاخرين. جاي حافظ صورو، موجد، ما كاينش، ما كاين. قالوا لي وجد على رشيد وجدت عليه. تبارك الله عليك. نذكروا فقط ان دريس الروغ فهو كاين في مسلسل La Brigade اللي كيدوز على القناة الاولى كل يوم خميس، مسلسل الابرياء كذلك حاضره فيه ماجدة بن كيران. مادامنا كنتكلموا عليكم بجوج، ما فيها باس اننا نشوفوا البورتري ديالهم بجوجهم بطريقة كوميدية رفقه دريس ومهدي. شاهدوا الصور، تلقاو من بعد، يلا. السلام عليكم، اليوم غنهضروا لكم على دريس. هضر عليا. لا صاحبي، ماشي انت. اليوم غنهضروا لكم على دريس الروخ وماجده بن كيران، الفنانة ديالنا الكبار. كبروا بزاف وقع بزاف. دريس الروخ تزاد في 1968 في مدينة مكناس او مكناس سيدي زعما ونايضه، ومن الصغر ديالو هو مولوع بالمسرح وبين داكشي في الانشطة المدرسيه. افتحي يا وردة، اغلقي كازا نقرا، افتحي يا وردة. اما ماجدة بن كيران فتزادت سنة 1900 و المهم والله ما عرفت، المهم راه باقا شاده في راسها وتزادت في مدينة تازا. انا تزاويه، انا تزاويه، انا تزاويه، انا تزاويه، انا تزاويه، انا تزاويه. كنتي تازيه. تازيه، انا تزاويه كذا والخيب، انا تزاويه، انا تزاويه. من غير انها من تازا، فماجده بن كيران خدات البكالوريا ديالها في اداب العصري moderne، وفي 1993 خدات الدبلوم ديالها فن المسرح l'ISADAC. ايه، بحال غادي نغني. كنشكر الصراحة عائلتي والاصدقاء ديالي حيت بلا بيهم ما غاديش ناخذ هاد الدبلوم، والصراحة كنوعد الجميع باننا غادي ندير واحد المسلسل جديد اسمه الوصية ان شاء الله. وما اللي كيشوف فيه فين من الكلمة مالك اصاحبي، مالك؟ ما عرفت مالني يا صاحبي، جاتني تينيكرا وما عرفت نكريا وما عرفت بن كيران كاع، اوف. الله يستر، ما عرفت مال هذا. دريس الروخ ملي خدا الدبلوم ديالو من l'ISADAC مشى لفرنسا، لباريس، يا la Tour Eiffel، les Champs-Élysées، Moulin Rouge، بحال ما راسك. ولكن مزيان، كمل الدراسات ديالو في المعهد العالي للفن المسرحي. une fois رجع للبلاد، السيد كحلها، دار هادي وهادي وهادي حتى هي، حتى هادي، هاديك عاقل على هادي حتى هي، وهادي وهادي. وهادي او بزاف بزاف. Hi, do you speak English? Yes, of course. Speaking معاك اللي حبيت. ماشي بريش. شكون انت اصلا كتسول فينا؟ ماشي في دوري انا تسول فيا بحال هكذا. Hey, hey, come on, come on, baby, shake, shake. أنا براد بيت، ها؟ واي كتعرف اصاحبي دريس الروخ؟ Yeah, of course، مثل معايا في بابل. كيعرف يمثل العفريت. صاحبي راه ولد الولاد كنعرفو حتى انا. Oh, yeah, shake it, baby. ألو، yeah، أنجلينا جولي؟ فينك؟ مولاي يعقوب؟ هذا جاي نكسر معاك. حس تو baby. او براد بيت هذا زعما كيدير. انا نهضر معاك اصاحبي انت ما تسلتش. غتقول لي ماجدة بن كيران، غنقول لكم ممثلة ومن بعد من غير انها مثلت في السراب والابرياء وزيد وزيد اللي ما عرفوش نتوما، وهي مستشاره لدى وزارة الثقافه. ونزيدكم هي نظمات عده مهرجانات ها ركته. مشيت للجازة وحليت عينيا. اش كتقول يا زرت ماجدة؟ البلدان وكليت القنية. شنو ما فراسكش؟ ما قلتيش لهم؟ لا، ما قلت لهم. ما قالش لكم انني شاعرة؟ والله الا شاعرة. خليني نقول لهم. قولي انا لا. مشيت عباد الله. عافاك عافاك، خليني نقول، عافاك عافاك. مشيت وجلت. مجيدة. دريس الروخ، كي داير؟ لاباس، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. نسينا ما قلنا لكم، انا وياه مثلنا بجوج في حبل المزاح، وزيدون كنا كنبغيو بعضياتنا. انا بعدا في المسلسل شحال سميتي انايا؟ كانت سميتك مجيدة. العفريت، كتضحك مع الناس ياك؟ انا كانت سميتي نوار، وانت كانت سميتك حميد. هاي حميد. عرفتي شنو؟ غندير لكم شي مشهد. نوار. حميد، كنبغيك. تا انا. كنبغيك في حبل المزاح. تا انا. ولكن ماشي في حبل المزاح ما كنبغيك. يلا نمشيو نحيا. طريقه كوميديا ديال دريس ومهدي عطاونا هذا البورتري، وتحياتكم عافاكم دريس ومهدي، لانه تبارك الله عليهم كيشتغلوا على هادشي وكيشتغلوا ليه بجد، لانه كيف ما قلنا الفكاهة هي اللي خصك تعطيها بزاف ديال الوقت الا بغيتي تخدمها، ياك ادريس؟ ولكن اخويا رشيد، هادشي اللي جاو زعما كاين مين كيجيبوه؟ الافكار عرفتش. ديال الدريال مين كيجيبوها؟ تلتقى بهم من بعد ديك الساعة انا وسولهم. غادي نتفاهم معاهم. دريس مهدي، بلاتي عليكم، نخرج ان شاء الله وغادي نتفاهم معاكم. سالوا لينا بالبورتري ديالكم وتكلموا على حبل المزاح، مسلسل مغربي اللي تابعوه جميع المغاربة على القناة الاولى، وكانت فيه دور البطولة متقاسم بيناتكم نتوما دريس الروخ وكذلك ماجدة بن كيران. كنتوا كتحبوا بجوجكم. عذبت دريس. عاودوا لينا بالضبط كيفاش هذه القضيه، عذبتو. قصة الحب بيناتكم، وكيفاش تعاملتوا مع هذه القصة هذه. وصافي، كتهضر بزاف اصاحبي. يلا شوية. سير، بسم الله. واه. قلت لك اهم حاجة بعدا كي بغيت نحيي شكيب بن عمر المخرج ديال العمل، لانه فعلا قام بواحد المجهود جبار بانه يحاول انه هذاك المسلسل يكون في صوره جميله. وجوج، انه كان اول لقائي انا مع التلفزيون المغربي، لانه اول مسلسل ديالي كان. ثانيا، انني تلاقيت مع هاد الغزالة مجيده ميرسي. بن كيران، واللي كنا اننا كنتقص لا اله الا الله. اذا كانت هذه اول تجربه ديالكم في التلفزيون، كاين ان شاء الله عمل قريب ديالكم جوج، لقاء ثاني بيناتكم بين دريس الروخ وماجده بن كيران؟ هو فعلا انا كنخطط لاشياء كثيره، لان ماجدة عندها طاقات حيويه، وخصوصا في السينما. فعلا لانه انا كنعتقد بان موهبتها كبيرة وخصنا نكتشفوها بالفعل في الشاشة الكبرى بواحد الشكل كبير، يعني في دور اول بواحد القيمة لانها قيمة مضافة بالنسبة للسينما المغربية. تنتمنى انه فعلا سواء كممثلين اننا نلعبوا مع بعض او انني كمخرج، لانه باعتبار ما غنقولش انا مخرج، ولكن زعما ولكن بلا ما تضرب بالكاو. لا، ما نضربش بالكاو ان شاء الله. حوار شيق مع الممثلين ديالنا تبارك الله عليهم، مجيده بن كيران وكذلك دريس الروخ. دريس ومجيده، ما دمتوا انكم جوجكم تبارك الله عليكم وليدات المعهد العالي للفن المسرحي والتنشيط الثقافي، فكنعرفوا ان ما بين الحوايج اللي كيقريوكم في هذا المعهد هذا هو الارتجال. ها حنا غادي نشوفوكم اليوم هذا الارتجال ديالكم واش نفعكم بشي حاجه، وهذه القراية في المعهد واش نفعتكم بشي حاجة ولا لا. غادي نديروا لكم امتحان او لا درس صغير نكتشفوا نعاودوا ال concours زعما. يلا بحال تعاود الكود، برافو عليك. وانت هو الاستاذ. لا، ماشي انا هو الاستاذ. تنوض جمع. شوف، ها هو غادي يرد يجمع راسو، ولكن بلاتي ما غاديش نجمع راسي بوحدي. ماجدة تفضلي معايا، تشجيعات الجمهور، انا غادي نشرح لكم شنو واقع. تفضلي يا ماجدة، تفضلي. تخلينا نخدموا ولا ما تخليناش نخدموا؟ تفضلي يا ماجدة، تفضلي. دريس. لا انت دابا ريح وتفرج باش تفهم مزيان وتعيق شنو واقع، لانه بان لي اليوم موصينك عليا بجد. مازال ما قطعت لك ديك الكرافاطه كيف والو. يلا مجيده نشرح لك شنو واقع. تصور معايا انه راجلك خرج مشى يتقدى شي حاجة وغبر سيمانه عاد تم راجع للدار. سيمانه. وتصوري ان الراجل شنو مشى يجيب؟ الله اعلم بيناتكم ديك الساعة تفاهمين انت وياه ديك الساعة. على ذكر شنو مشى يجيب، نعاود لكم واحد الحاجة طرات لي. كنت كنصور الابرياء و maquillée ولابسه حويجاتي وغادي ندخل البلاطو باش نصور. واحد الساعة هو واحد un comédien جابوه pour un petit rôle. هو صراحة c'est pas un comédien، فهادي من بين الاخطاء اللي كنرتكبوا احيانا. مشيت دخلت غنصور، قلبنا على السيد فين راه ما لقيناش، فين مشى؟ مراتو سخراتو يجيب الزبدة وخلاني كنعاين في البلاطو. زوينة هذه، ممثل فينا هو صيفطاتو مرتو تجيب الزبدة تسناو. لا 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 لا، مراتو بصح ماشي مراتو ديال التمثيل. خلانا ومشى. ايوا كل واحد وكيفاش كيتصور المهنة في راسو. يلا نرجعوا لهذه القضية ديال الارتجال. اذا قلنا عندك 5 ديال الكلمات انا نعطيهم لك. كاي غضبي عليه، دبري راسك انت وياه. الارتجال هادشي اللي بغينا نعرفوا. هو راه غادي هو موجد راسو، انت عارفناك انك ما موجدش راسك، ما فرشتش كاع شنو يوقع. غادي نشوفوا لاي حد ماجدة بن كيران عندها هذا الفن وكتبرع في الارتجال ديالها. فين هو راجلي بعدا؟ ها هو جاي، بلاتي ناخذ بعدا 5 الكلمات. يلا 5 الكلمات. نور الدين نبداو انت الاول، اش من كلمة بغيتي؟ خيزو الجعده والطنجاويه. خيزو، يلا كتبها تما اخويا ماجدة. جعده ولا خيزو؟ اشنو بغيتي تقولي، جعده ولا خيزو؟ يلا خيزو. يلا جمال اعطينا ثاني كلمة حبيبي. جمال هيا خيزو، اش من كلمة بغيتي انت؟ اعطيني اسيدي عندك بشكليطه. بشكليطه، يلا سير. بشكليطه ولا بشكاله، يلا بشكليطه. جواج oui خويا دير بوحمرون. بوحمرون سير الله. ناخذ كلمة كذلك من عند دريس. دريس شنو بغيتي تقول؟ رشيد الادريسي. رشيد الادريسي، يلا. نور الدين جيب لنا كلمة من عند الجمهور. الجمهور حتى هو يعطينا كلمة. يلا هاي هاي هاي. يلا gel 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 gel. رشيد الادريسي وجيل. واخا سيدي ما كاين مشكل. اذا 5 كلمات هما خيزو، البشكليطه، بوحمرون، رشيد الادريسي وجيل. متفقين؟ نبدا بوحدي ولا حتى يجي؟ هو غادي يدخل، غادي تسمعي الباب غادي يصوني، هو يدخل وديك الساعة تفهمي انت وياه. d'accord متفاهمين؟ 3 2 1 بسم الله. Aïe aïe aïe, je suis perdu et je suis tombé amoureux. Aïe aïe aïe. حبيبه ديالي زليخة، تحبك حبوبه ان شاء الله. علاش مالك؟ اش كاين؟ اش واقع؟ فين كنتي؟ والله الا كنت مسخسخ. واحد التخسيخه وحل بيا l'ascenseur يومين وانا في l'ascenseur. ما نكذبش عليك والله الا تسخسخت واحد التسخسيخه. وحل بك l'ascenseur ياك. ايوا البشكليطه اللي مشيتي فيها فين درتيها؟ بشكليطه وحده. يلا البشكليطه اللي خديت هذيك بشكليطه بقات واقيلا بقات عند ال concierge. ويلي ال concierge هادي مسافر هادي شهر، علاش كتكذب؟ انا مسافر هادي شهر. بلا ما تقولي لي عاوتاني مسافر هادي شهر، بلا ما تقولي لي عاوتاني راك شافوك مع ايمان في l'hôtel وانت وياها في la chambre وداك الشيء كامل على قبل الخدمة. الخدمة وداك الجال اللي جاي اللي داير لي جال، شنو كتعني هذا الشيء؟ اش داير؟ اللي مسخسخ ومعذب كيدير جال في شعره؟ جال. لا جال كلمة ثانية. جال. غادي معاك بالادب. يلا سير بي مجيده، ما بقالكش بزاف الوقت. ايوا والولد اللي بوحمرون مطلع له السخانه حتى الماء تفاهم نسيتي؟ ابو حمرون يلا. على انا والد معاك والد انا déjà مزيان. واخا ما خباريش. واخا مزيان. لا لا ولدي ما تقولهاش ليا، ولدي ما تقولهاش ليا. تعشيتي بخيزو؟ قول لي تعشيتي بخيزو. خيزو كنقول لك انا سيمانه وانا خيزو كيفيق ماشي كيكلخ. مالك ساكت؟ عرفتي شنو غادي ندير؟ بلاتي. شتي عرفتي شنو غندير؟ غنمشي عند رشيد الادريسي يحل لي هذا المشكل معاك. oui voilà 5. برافو. تكوانسيتي يا بابا. اجي معايا ماجد، اجي معايا. الصحة. حصلتي. ولكن خديت واحد التصرفيقه زوينة تبارك الله. على ذكر التصرفيقه، والله الا انا ظريفة ومزيونه ومربيه، ولكن ها هو. هاني حتى الاخر نجمعك بالشمال، شوف. ردها له، ردها رشيد الادريسي. من بعد في كواليس. تحياتكم لدريس اللي لعب الدور ديال زوج ديال ماجدة بن كيران. تبارك الله عليك، 5 ديال الكلمات، 2 ديال الدقائق. روح الارتجال كاين. دريس، ما تهرش لنا الباب اخويا. الله يرحم بها الوالدين.